آله وصحبه أجمعين آمين يا رب العالمين. أيها الحفظ الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفقير الحكيم افتخار أحمد قادري من إسلام آباد باكستان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحفظ الكريم، لما أراد الله سبحانه وتعالى أن يكرم آدم عليه الصلاة والسلام، لما كان آدم جاهل قال لملائكته: يا ملائكة اسجدوا لآدم. هل السؤال هنا: هل كان الله سبحانه وتعالى كان شارك في هذا العمل؟ لا، فقط هو قال لملائكته: يا ملائكة اسجدوا لآدم. فسجدوا الملائكة إلا إبليس. لما أراد الله سبحانه وتعالى أن يكرم حبيبه صلى الله عليه وسلم، ماذا فعل؟ هو بدأ بنفسه، مو مثل آدم اسجدوا لآدم. هو بدأ لنفسه. إن الله، لا شك، الله سبحانه وتعالى وملائكته يصلون على النبي. يعني الله سبحانه وتعالى بدأ بنفسه. شوف الفرق بين الآدم أو البشر وبين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: ورفعنا لك ذكرك. يعني أن الله سبحانه وتعالى بدأ هذا العمل بنفسه. يصلون على النبي. الآن ماذا حكم؟ يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه، هذه صيغة الجمع. يعني أنتم مؤمنون، ليس يا أيها الناس، يا أيها الناس صلوا. لا، هذا الناس يعني المنتخبين من الأزل. صلوا على نبيكم عليه الصلاة والسلام. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه، مو فقط يعني الصلاة، بل الصلاة أيضا، وسلموا تسليما. الآن ماذا النتيجة؟ النتيجة لما نقرأ صيغة الرسول صلى الله عليه وسلم لازم يكون في كلمة الصلاة، لازم يكون كلمة السلام. وكان صحابة رضوان الله عليهم أجمعين جالسين عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ويصلون اللهم صل على محمد ثم يسكتون. جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا صحابة، أنتم لا تصلوا علي الصلاة البتراء. قال الصحابة رضي الله عنهم: يا رسول الله، ما الصلاة البتراء؟ هل أنتم تقولون اللهم صل على محمد وأنتم تسكتون؟ لازم الآن اللهم صل على محمد وآل محمد. طيب معناتها ايه؟ يعني الكلمة مهما انت صيغة صغيرة او كبيرة انت تقرأ، لازم الصيغة تشتمل على كلمة الصلاة، على كلمة السلام، على كلمة الآل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله. وبعد الأولياء الكاملين دخل هذه الكلمة وصحبه أجمعين. هذه طريقة الصلاة. أنت تقرأ الصلاة صغيرة أو طويلة أو كبيرة، لازم الصلاة والسلام
واسم الآل. هذه الطريقة، مثل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذه هي طريقة الصلاة. شوف صاحب دلائل الخيرات محمد بن سليمان الجزولي رضي الله تعالى عنه، وأنتم تعرفون يا أحباب ويا شيوخ أكثر مني. أنا أقدام يعني أنا تراب تحت أقدامكم، بجد أنا أتكلم معكم، بس هذا كرمكم ومحبتكم أنا جيت هنا أتكلم معكم. سيدي محمد بن سليمان كان عالم عابدا زاهدا، مر مع جماعة كان يمشون في الطريق وجاء وقت العصر وشاف بئر، لكن الماء يعني قليلا ونادلا، متعجب. وهذا الواقعة موجودة في الكتب السير وفي كتب التاريخ. متعجب كيف ما كان أي شيء عشان تدفع الماء من البئر. قد تغير وجهه، ومن بعيد في سكن في غرفة واحد بنت صغيرة جالسة، وسأل هل أنت ذلك الشيخ وأنت متعجب كيف يطلع الماء؟ قلت نعم، الآن وقت العصر وتحتاج الماء، لكن ما عندنا أي أدوات كيف نطلع الماء. هي البنت نزلت وجاءت عند السيد الشيخ وقرأ شيء، يعني قرأ صيغة الصلاة، والماء طلع من تحت إلى فوق وخرج إلى البئر. وهذا الشيخ كان أخذ الماء توضأ وصلى، وبعدين أعطاه حلف للبنت، بس تقول لي يعني ماذا قرأت؟ هي قلت بس فقط أنا قرأت الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لو تقرأوا دلائل الخيرات في الحزب الآخر في الحزب السابق، هذا صلاة البير موجود. اللهم صل على محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. هذه بركات الحمد لله. أنا زرت الغرفة في فاس، في غرفة هناك في مدرسة الصفارين، وهذه مدرسة الصفارين هناك الغرفة حتى الآن موجودة في فاس. في نفس الغرفة كتب السيد سليمان الجزولي دلائل الخيرات كاملا في هذه الغرفة، وهذه الغرفة حتى اليوم موجودة. شكرا لي. وبعدين بعد هذه دخل في الخلوة 14 سنة، كان يقرأ فقط دلائل الخيرات. هذه بركات دلائل الخيرات. ولهذا أنا أعرف ما شاء الله أنتم يعني تكسرون على الصلوات على رسول الله. اللهم ارزقنا شفاعة الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل بس يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، بجاه سيد الأبرار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أنا أشكر مساعدتك والله أنا مخجول، يعني أنا لست شيئا، يعني أنا تراب أقدار الأولياء والصالحين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.